السلامة، مرحبا بكم احباب وسيموس معايا في فيديو جديد وفي réaction جديدة. مرحبا بكم يا جماعة مرة أخرى مع أخوكم وسيموس. مرحبا مرحبا مرحبا. اليوم باش نهزكم معايا للشقيقة الجزائر باش نعاودوا نرجعوا نعملوا عليها réaction. قولوا لي عليه، على خاطر الجزائر عجبتني وفيها ما تشوف وفيها ما تتفرج وفيها ما تكتشف. donc عملنا برشا عليها réaction، عملنا على المترو، عملنا على المطار، عملنا على ستيف، عملنا على الجزائر، لكن باش نعاود نرجع لمدينة ستيف خاطرها مدينة عجبتني على الاخر. لكن الفيديو بتاع ال réaction باش يكون على مدينة ستيف في الليل، باش نشوفوا مع بعضنا المدينة المزيانة، مدينة من الجزائر، مدينة جزائرية متطورة، بالحق شوارعها نظيفة، بنايتها نظيفة وكل، الطراز نتاعها عجبني كيفاش هكا المعمار نتاعها وكل. donc ما نطولش عليكم برشا بالطبيعة. قبل ما نكملوا في الفيديو ما تنساوش الاشتراك في القناة، تفعيل الجرس باش يوصلك كل جديد ما فيها حتى شيء. donc وال like ونشر القناة، ومرحبا بالجزائريين الكل ومرحبا بالمغرب العربي والعرب الكل معنا في وسيماس فلوجز. الفيديو نتاعنا يا جماعة اللي تشوفوا فيه قدامنا يجينا من قناة انونس ديزيت، قناة جزائرية بالطبيعة. باش نخلي لكم الرابط نتاع القناة ورابط الفيديو في صندوق الوصف، امشيو اعملوا متابعة ليه وامشيو تفرجوا في الفيديو الاصلاني اللي باش نعمل عليه réaction. وتوي كما نقول لكم كان نمشيو نتفرجوا في الفيديو نتاعنا، نمشيو نتفرجوا، وهذا هو الفيديو. donc وهذه المدينة الجميلة اللي هي مدينة ستيف يا جماعة. نبداو مع بعضنا الفيديو. أوه wow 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 wow، هنا أسكت قليلا، هنا أقف قليلا يا جماعة. شوفوا الجمال في الليل، شوفوا جمال مدينة ستيف في الليل، شوفوا البناية، شوفوا l'hôtel هذايا ولا شنو المول هذا، بارك مول، بارك مول يا ربي حسب ما نتذكر في الفيديو اللي فات. شوفوا كيفاش الأضواء وقديش محلاها المدينة. مانيش غالط بالطبيعة. شوفوا قديش محلاها الأضواء نتاع المدينة كيفاش مزينة، شوف الشجر كيفاش مزين بالأضواء. واو واو محلاها. وهكا طقس شتوي ظاهر هكا déjà الكياس معناها الطريق مبلول. واو برجولية والله محلاها. شوف حتى في طقس الشتاء الناس خارجة وتدور وتحوس. يا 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 انا حسب ما حكاوا لي على مدينة ستيف وحسب ما ريت حتى تعليقات وحسب ما ريت الفيديوهات يقولوا عليها المدينة الاوروبية، مانيش عارف، ان شاء الله ما نطلعش غلط خاطر فما زاده يجيو تعليقات سلبية ما نغزر لهمش. اما مدينة ستيف يقولوا لي راهي متطورة ومنظمة وكذا وكل شيء. شوفوا باش نكونوا واضحين، في كل بلاد فما المدينة تلقى فيها الباهي وتلقى فيها الخايب، مش العالم كامل، حتى لا امريكا لا اوروبا لا كذا، تلقى المدينة نظيفة، ال côté نظيفة المزيانه وال côté المسخه واللي تلقاها عشوائية هكا وكذا، معناها مانيش غلط، فهمت؟ donc نحب التعليقات يقولوا لي صحيح ولا لا. نكملوا مع بعضنا خاطر مدينة مزيانه عندك ما تشوف فيها. donc شوفوا كيفاش الكياسات منظمة، الناس تحترم الاشارات وكل، هاكا كيفاش يتعدي الكراهب تحترم الاشارات، نظيفة حتى الشتاء نتاعها. وصدقوني كي نشوف هكايا والله العظيم نحس كاينو طقس اوروبا، اجواء اوروبية من الاخر. ما تقوليش جزائر l'Europe خير منا، خاطر برشا تعليقات ريتهم هكاكا وكذا وكل، وما نحبش بالحق ما عادش نحب نشوفهم ماذا بيا تعليقات. non طقس اوروبي ماني نعرفو كيفاش بارد هك، تحسها اجواء اوروبي في الجزائر كيما احنا زاد عندنا اجواء اوروبية في تونس. شوفوا شوفوا شوفوا، انا اللي عجبني في مدينة ستيف كيفاش بالحق l'infrastructure نتاعها منظم، مزيان. كيفاش انه مثلا نغزر كيفاش المادة ال رصيف يعني اللي يمشيو عليه الناس كيفاش عاملين له ال barrage او الكياس والكراهب على رواحهم في الشارع منظمة، كل شيء فيها مزيان. شوفوا الاضواء انتوما، جدد الاناره جديدة معناها كل شيء جديد. الحق هذايا ظهر لي الترامواي نتاع الجزائر، مش مترو، المترو بالطبيعة تحت الارض، هذايا الترامواي. نتعداو juste للشهر هذايا يا جماعة لحظات ونكملوا مع بعضنا الفيديو نتاعنا. donc اجواء شتوية روعه محلاها على الاخر في المدينة الجميلة، المدينة المتطورة، المدينة الساحرة، مدينة ستيف. وان شاء الله يا ربي في القريب نزوروها يا ربي ونكتشفوا كل منطقة في الجزائر يا ربي، ونكتشفوا برشا حاجات هكا في الجزائر. والاخوة الجزائريين ديما بالحق يرحبوا بينا، خاصة التوانسة عندنا علاقات مزيانه هكا، توانسة وجزيريه، جزيريه توانسة، كيما هما يجيونا كيما احنا نمشيو لهم. الرجال الحق في التعليقات كيما قلت لكم خايبة ما تعجبنيش، اما ما ركزش. شوفوا محليها منظمة. ذكرتني والله ذكرتني. شوفوا عندنا الرصيف نتاعنا في تونس، للجزيريه اللي يعرفوا هكا في يجيو لتونس بالطبيعه. احنا في تونس عندنا مش كيما البلدان الاخرين، تلقاهم البلدان الاخرين اكحل اسود يعني واصفر الرصيف الخط، احنا في تونس احمر وابيض كيما العالم بالضبط. شوفوا الاجواء. اوه يا حسرة يا حسرة على السيارة هذه، على الكرهبه هذه يا حسرة. هذا يا جماعة بابا الوالد يعني كان عنده منها سيارة رونو اكسبريس، كانت هكا في القبل اول ما طلعت كانت حاجة واو، كانت كرهبه باعتبارها. كانت عندنا السيارة هذيا رونو اكسبريس محلاها على الاخر. ايامات الصغر نذكرها فيهم. هذايا عالم الجزائري يرفرف الترامواي، والله ترامواي نتاع السيف محلاه والله، à part تفذليك بالحق محلاه، وقديش عجبتني هالمدينه. شوفوا كيفاش ترامواي. هذايا ال Parc Mall، هذايا المول هذايا كبير، مول زاد راهو كبير، ظهر لي من كان مانيش غالط من اكبر les malls اللي في افريقيا ظهر لي. عندهم ال parc زاد هذايا. شوف هذيك عين ستيف apparemment، عين الجزائر عين ستيف. ما في كل بلاد عندهم الغو هذيك يسميوها عين درا شنو، عين لندن كيما عين لندن. donc هذايا عين ستيف. واو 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 واو، محلاه محلاه ال parc، محلاه ال parc في الليل محلاه. شوفوا كيف العائلة، شوفوا كيفاش الدنيا، مارينا المطعم هذاك، شوفوا الناس تحوس حتى كان صبت شتاء، واجواء روعه، اجواء روعه. محلاه ستيف والله. اوه شو محلاه هذايا الصنبة هذه. نشوفوا كيفاش النافورة الخاصة، احنا نقولوا لها بالتونسي. شوفوا كيفاش الخاصة هذه النافورة، محلاها محلاها كيفاش عاطية هكا زينة للمدينة. اكيد فيها برشا اكتشافات المدينة هذايا. donc هذاك جامع من غادي. donc محلاها بالطبيعة شتاء، مادام شتاء فارغة شوية المدينة. لكن الشعب يدور يحوس. هذاك اكشاك، ديما تلقاو الاكشاك في كل مدينة bien sûr، عندها الطابع نتاعها الخاص. مدينة ستيف عندها الطابع. انا اللي اكتشفته بالحق يا جماعة في الجزائر، كل مدينة سبحان الله معناها كيما كل بلاد بالطبيعة، اما في الجزائر كل مدينة عندها الطابع نتاعها. العاصمة Alger، الجزائر العاصمة مش كيما ستيف، تختلف. قسطنطينة يا جماعة مدينة الجزر المعلقة ماهيش كيما ستيف. بجاية، عنابة، عنابة الحدود مع تونس. معناها كل مدينة عندها ال charme نتاعها، عندها بالحق هكا الروح نتاعها. واو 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 واو، تحية للجزائر وتحية للشعب الشقيق. يا جماعة تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس وكل يوصلكم كل جديد. انشروا القناة بالحق، وبرشا فيديوهات راهو réaction اللي تتعدى شوفوهم، ومازال برشا فيديوهات اخرين من مدينة لمدينة، الجزائر، تونس، المغرب، حتى تونس بلادي راني باش نعمل عليها réaction معناها وكل، خاطر قالوا لي شبيك ما تعملش على تونس وكل. non non non، انا نحب نخدم منظم، نهبط فيديوهاتي، نهبط réaction نتاعي منظمة. donc مرحبا بكم بالحق، تبعوا وتكتشفوا كل مرة حاجة جديدة. Vape Zone هذا نتاع vape. donc هذه هي مدينة ستيف، مدينة ساحرة، المدينة جميلة. ان شاء الله يا ربي اكتشفتوا معايا حاجات حلوة فيها. هنا نكون وصلنا نهاية الفيديو متاعنا ونهاية ال réaction على مدينة ستيف، لكن في الليل شفتوا الأجواء كيفاش، في أجواء لا محالة ممطرة، لكن أجواء محلاها على الآخر. ومدينة ستيف مدينة مزيانة برشا، متطورة، مقاييس هكا، مدينة راقية وكل، شفنا فيها محلاها هكا حتى الأضواء في الليل وكل. donc إن شاء الله يا رب يكون عجبكم الفيديو، ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ونشر القناة وكل like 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 like. donc ان شاء الله يا ربي يا الاحباب هكا نشوفكم في فيديو جديد وفي réaction جديد. نقول لكم توا bye.